كي دايرين؟ بخير، هانيه، كلشي مزيان، الصحة بخير. اليوم ان شاء الله عندنا هذا الفيديو، غادي نشوف واحد المشكل اللي كيوقع لبزاف ديال الناس، هو ال tondeuse كيولي عنده فيها الصداع. شحال من واحد صراحة كيجي ال client كيقول لك ودي عندي واحد ال tondeuse، ربما كيخدم فيها الدار ولا في الصالون عنده، كيقول لك كنخدم بها ولا فيها الصداع بزاف، وكيقول لك واش نجيبك، واش ندير شي معلم يصاوبها وكذا. صراحة هي حل عندها ساهل، بحال مثلا دابا ال tondeuse عندنا Moser، ها هي بحال هذا الصوت. بالنسبة لل Moser الحل ديالها ساهل. ال Moser كما كتشوف في الجنب عندك واحد ال filetage هنايا، كتخدم ال tondeuse ديالك هي هذه ولا هذا هو الحل. filetage كتحاول تفتحو واحد شوية صافي، كتولي بهذه الطريقة. ها هي كما كتلاحظوا دابا راه خدامه مزيان، يعني شي حاجة بسيطة ماشي شي حاجة اللي. بالنسبة للامريكان تقريبا نفس الشكل، الامريكان دار filetage ها هو هنا، غنخدم لكم تشوفوا الصوت. هي تقريبا نفس الطريقة كدير، كتشد الطرونفيس كدير في هذا ال filetage كتفتحو شوية، هاد الطريقة كيفاش. ها هي دابا مزيان، ها هي هذه هي الطريقة الاخوان، طريقه سهلة ماشي شي حاجة. الانسان دابا كتكون tondeuse غيقول لك ندير المعلم ولا ساهل داكشي. طورنوفيس غتحاول هاد ال filetage ات اللي هنا، ها هي بالنسبة لل Moser ها ال filetage كتفتحو واحد شوية حتى تحس بداك الصوت تحيد. بالنسبة للميريكان حتى هي نفس الشكل، كتفتح واحد شوية داك ال filetage كتسكت وكتكون الامور مزيان. هاي هادشي اللي كاين الاخوان في هاد الفيديو جاي، بلا ما نطولوش عليكم. كنشكركم على المتابعة.